هلو، ازيكم عاملين ايه؟ انا متحمسه جدا للفيديو ده. هجهز معاكم هجهز معاكم يا جماعه شنطه السفر. تعالوا بقى نشوف انا هاخد معايا ايه. مش عايزه حاجات كتير عشان كده مش عايزه احضر هناك. ادي الشنطه انا حاطه فيها اوريدي الهاب بتاعت لان انا اكيد مش هستغنى عنها يعني في المصيف. الصورات مهما تديني بترجع تاني شكلها، بس مفترض الكلام ده مش فيها، بس كنت عن الكلام ده دلوقتي. فانا حطيت فيها الحاجات بتاعتي انا وجولي لان انا هسافر مع جولي. فتعالوا نشوف هحط فيه ايه. اول حاجه هاخدها هي الشنطه دي. انا بفكر اخد اتنين بصراحه، واحده ليا وواحده لجولي، وواحده كمان وانا على البحر، وواحده لما ابقى طالعه من الميه كده مقلوله قوي. خليني اخد اتنين بس هجيب هاخد البشكير الابيض ده. دي كده الشنطه اللي انا هاخدها. الكارديجان الطويل ده، وده مش عشان البسه، وانا بفكر ان انا البسه على وسطي كده، بس بنطلون يكون مريح او حاجه. بحب البس دايما الستايل ده، ستايل بقى المصيف ودهب وكده. فانا برده معايا الشميز ده. هو الشميز ده بيلبس في المصيف عامه، بحيث ان هو ستايل حلو قوي، اسود ده بيظهر كل حاجه، بيخلي اللبس يبقى شكله لطيف، بحسه هو فايبس دهب قوي. فهاخد معايا برده الاسود ده. هاخد برده معايا الكاب ده عشان مش عارفه ممكن احتاجه. هاخد الطرحه الشارب تايجر ده، البراند بتاعته حلو قوي، بيتليق على كل الحاجات. خليه برضو الشنطه دي بقى يا جماعه بنطف بيها مكان جولي لما بتقع شعر، فانا خايفه اتبهدل الدنيا هناك، فهاخدها معايا. بصوا بقى انا بصراحه حابه ان انا اعمل ستايلات مختلفه جدا، ستايلات الصيف. فهاخد معايا اللون الاخضر ده وده، حاساه لون صيفي قوي قوي، بقالي كتير ملبسوش. فهاخد ده معايا، ده ممكن البسه وانا خارجه اول يوم، وهلبس تاني يوم الاورنج مع الازرق ومع الاكسسوار بتاعته، بس انا ممكن محتاجش دي. فبرضه هاخد معايا الاوتفيت ده ان شاء الله مش هيتبهدل ان شاء الله. هاخد معايا الكاشف مايو ده، مش بستغنى عنه خالص، بلبسه فوق المايو بتاعي، بيساعدني وانا طالعه من الميه بدل ما احط اي حاجه على جسمي، هو اوريدي مش بيلزق. هاخد كمان معايا الليش ده. هي جولي عندها 2 ليش، فانا هاخد الاثنين. هخلي ده احتياطي عشان وانا في الفندق هناك مش عايزاها تتنطط في الاوضه تبهدل الدنيا، فممكن مثلا يعني اربطها او احجم مكانها. دي اللي انا كنت جبتها اكيد هحتاجها قوي، فهاخد الست دي احط فيها صابون او كريم او حاجه. فهاخد بقى معايا المايو. بصوا ده مايو جامب سوت يا جماعه، يعني بقالي سنه جايباه وبلبسه، لطيف قوي بصراحه. هاخد السان بلوك ده رباعي، مش بيعمل اي حاجه بس انا هاخده، لان انا بحاول دايما ابقى لابسه الهات في الميه، مش بشيلها خالص، بس انا هاخده احتياطي. بحاول احط منه كتير، خفيف ولطيف وعايز يتكوي، بس حاسه ان هو مدي تكستشر حلوه، مش مخلي شكله بعد وانا مش هاكل حاجه. فاخده زي ما هو كده. برده ممكن البسه بالليل هيبقى لطيف. فيكس بقى يا جماعه ما استغناش عنها في اي مكان. هاخد البيسك الاسود اساسي ده، يبقى برده لطيف قوي تحت اللبس. البيسك الموف برده هيبقى لطيف قوي. الاسود ده والبنطلون الاورنج ده بيبقى حلو قوي قوي. الحاجات الوان دي بحسها الوان سيفي، والحاجات دي يا جماعه قويه، فاتمنى يعني. مع الاكسسوارز بتاعتي كلها، فانا لسه مش مقرره هاخد ايه منهم، بس انا هاخد حلقان كتير، وممكن اخد مثلا عقدين او 3 يكون الوانهم محايده تمشي على كل حاجه. معايا في الباص هي الشنطه الصغيره دي، ودي هحط فيها الاكل واحط فيها كل الحاجات اللي انا هحتاجها. وهنا ده الترايبود، فده هخليه بره لان انا عايزه احطه شويه بايدي. معايا كتاب التطعيمات بتاع جيلي. معايا جبت برده ده الداون قفل دول، عشان خاطر لما ابقى بره او على البحر او البيتش او حاجه وخايفه على حاجتي احطها كده في شنطه واخليها على جنب. ده دوايبس لانها مهمه جدا. هاخد المروحه دي، وهاخد هاند كريم، وهاخد بتاع الموبايل اللي فيه البي او في عشان ممكن احتاج اصور بيها غير الجراب اللي موجود في الموبايل. فكل الحاجات دي هاخد كمان دي بتاعت الموبايل، انا صور بالموبايل دلوقتي فهخليها. يا جماعه الاوتفيت اللي انا هسافر بيه البنطلون ده وده، حاسه ان ده هيبقى احلى بصراحه. مقرره هاخد البنطلون ده ومعاه الاندر شيرت ده، حاسه ان الدرجات مش شبه بعض، دول شكلهم احلى، فدول اللي انا هسافر بيهم. المره اللي فاتت، السنه اللي فاتت، كان عندي مشكله كبيره ان انا ما خدتش معايا شوزات مريحه، فلما جيت اطلع الجبل الموضوع كان بالنسبه لي صعب جدا، اتعلمت من الدرس. هاخد الشوز ده وده عشان خاطر وانا طالعه الجبل، ده اكتر حاجه هتساعدني في الموضوع ده يعني. اوكي، لكم ان انا وانا مسافره في الباص هيبقى 12 ساعه سفر، فانا مش هلبس شوزات، فهلبس السليبر ده، جايباه مخصوص يا جماعه عشان السفر. هلبس السليبر ده على شراب، والشوز ده هلبسه وانا طالعه الجبل وفي الخروجات وممكن في التصوير، بس انا هلبس السليبر ده فهخليه بره هنا. عايزه اقول لكم ان السنه اللي فاتت كانت المشروبات كلها باسعار رهيبه، فكنت حاسه ان انا بصرف جامد قوي على المشروبات، وكنت كتير مش بشرب حاجه الصبح، بشرب بقى لما برجع. فعشان الاوضه اللي انا كنت فيها ما كانش فيها كاتل،
فانا عندي اصلا اوريدي فولدبل كاتل، ده بيتني بيخش كده في بعض وبيتني. فانا هاخد معايا الكاتل ده برضه في الشنطه، ده هسافر بيه وعندي كل المشاريب بتاعتي، واخد كمان معايا النسكافيه بتاعي من هنا. فهاخد ده، هاخد الشنطه دي بس بالليل بقى وانا خارجه رايحه الجبل او حاجه، ومعايا جولي هبقى محتاجه برضو اكيد ميه معايا، وشنطه الظهر هتبقى اسهل حاجه بالنسبه لي. فهاخد الشنطه دي خروجات الصبح وفي الباص، ودي خروجات بالليل، وبالتالي بس كده. وجبت الكوكه دي يا جماعه، دي بقى عشان قاعده في الباص لما اطول وكده، ف برضه يبقى مخصوص للموضوع ده. فبما اني انا مدمنه نسكافيه فهاخد معايا نسكافيه ده، اكيد هشتريه من هناك بس دول عندي فمش هخليهم هنا. والمج ده، فده هنلاقي نسكافيه وانا نازله، فهخليه قدامي هنا. دي التريتس بتاع جولي، فبرضه هخليه معايا اقعد اكل واحنا في الباص. فاساسي ما بستغناش عنه خالص، بفضل دايما ماسكاه كده عشان ربنا يبقى حافظني وحاميني. فهاخد المصحف ده هنا، والستاند اللي بصور بيه دون، والاضاءه والموبايل. فالستاند والاضاءه، الستاند هيتحط هنا، الاضاءه هتتحط هنا، والموبايل هيبقى معايا. وهجهز دلوقتي شنطه الميك اب وهحطها هنا. اخر حاجه بقى يا جماعه، طبعا حط شنطه الميك اب. بصوا انا حطيت هنا الصابونه مش بستغنى عنها، بيوتي بلندر، والبيبي سكان البرايمر، وكان معايا دي كورال جولي، وانا عندي كورال كتير فاخد لها بتاع 3 4. معايا برده ده عشان ده بيتلبس كده لما نيجي نطلع الجبل بالليل بينور، فهاخده برده معايا. برده الروج ده وايلاينر، وبرده ايلاينر ازرق، وفرشه دمج، وفرشه باودر او بلاش. خدت كمان ده بس ده خليه في الشنطه اللي معايا هنا الدنيا. خدت اللوز باودر، خدت رموش عشان انا عايزه اركب رموش قوي، حبيت موضوع الرموش ده. خدت رموش، خدت هايلايتر ولزق الرموش. خدت ده بس ده ممكن استخدمه بلاش وروج، فهحطه في الشنطه بتاعتي. اي شادو، وقتلت دي هجدد بيها الميك اب طول ما انا في الطريق، فدي هخليها في الشنطه اللي هتكون معايا. الحاجات اللي انا عايزاها على طول هخليها جنبي، بس مش محتاجه حاجه ثانيه في الميك اب. فدي شنطه الميك اب انا هخليها هنا. الريش بقى التاني بتاع جولي هتلبسه، ده هيكون على الشنطه من بره، متهيألي مش هبقى محتاجه اي حاجه تانيه. فبس كده خلاص نقفل بقى الشنطه. انا شويه حاجات كتير قوي معايا بصراحه، حتى خدت شوز واحد بس الشاشه اللي انا هنزل بيه، وخلاص بيه هنزل بيه هنزل بيه وخلاص. نقفل بقى الشنطه هنا، مش مليانه قوي. اوكي كده كده السفر بكره، فبس ان انا لسه محتاجه حاجه تانيه هبقى دلوقتي. انا اخدت كل الحاجات اللي انا محتاجاها، وكده تقيله قوي. بس كده يا بنات ده تجهيزاتي للسفر. فاستنوا الفيديوز اللي جايه، فنشوفوا الشانل عشان تيجوا معايا في الرحله بتاعتي لدهب انا وجيل. باي.